السلام عليكم ومرحبا بكم في قناتنا فرصة للنجاح. Bienvenue à notre chaîne Opportunité pour réussir. من أجل دعمنا المرجو الضغط على زر إعجاب للفيديو ثم الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس باش دائما يوصلكم الجديد ديالنا إن شاء الله. إن شاء الله في هذا الفيديو هذا غادي نشوفوا درس من دروس مستوى الخامس ابتدائي نيفو 5 اني دو لونسينومون بريمير من كتاب بور كوميونيكي اون فرونسي. إذا غادي نشوفوا واحد الدرس ديال لورتوغراف ديكتي اللي العنوان ديالو لو فيمينان دي نون اون اور لي باج 98 و 99 ديال لونيتي 3. إذا كما جا تشوفوا هذا هو الدرس ديالنا ديال قلنا اورتوغراف ديكتي ديال لونيتي 3، عندنا فيه لو فيمينان دي نون اون اور. إذا غادي نشوفوا كيفاش ممكن نديروا لو فيمينان ديال الكلمات اللي تيتسالاو بأور. نمشيو جوبسيرف اي جو ديكوفر. Les concepteurs de jeux vidéo mettent en scène plusieurs acteurs et actrices. Les jeunes joueurs et joueuses trouvent du plaisir à les voir agir. Et donc, il y a une autre chose qui est de féminin dialogue. بالنسبه للسؤال الاول قال كومبيان ياتيل دو فراز دون سو تيك، شحال عندنا ديال لي فراز؟ عندنا دو فراز. من لي كونسيبتور دو جو فيديو ميتون سين بليزيور اكتور اي اكتريس، الجمله الاولى. الجمله الثانيه لي جون جوور اي جوووز تروف دو بليزير الي فوار اجير. اذا نكتبوا il y a deux phrases dans ce texte. السؤال الثاني كيل سون لي نون كي سو تيرمين بار اور. اذا شنو هما الكلمات اللي تيتسالاو بار اور؟ عندنا concepteur, un acteur ou un joueur. Et dans la deuxième lettre, le mot est utilisé. Sual C, ces noms sont-ils masculins ou féminins? Ou est-ce masculin ou féminin? Quand on dit un concepteur, quand on dit un acteur, quand on dit un joueur. Et dans ce sont des noms, ils sont masculins. Ce sont des noms masculins ou là ils sont masculins. نمشيو للسؤال الاول في جو مانيبيل جو ريفليشي قالك جو روليف دون لو تيكست لي نون فيمينان اون اور. اذا غادي نحاولوا نستخرجوا من النص الكلمات ديال اللي هما فيمينان ديال الكلمات اللي تيتسالاو باور. اذا عندنا اكتور هي اكتريس تما وجوور هي جووز. اذا جوج كلمات ديال لي نون اللي تيتسالاو باور اللي هي اكتريس ديال الفيمينان ديال اكتور وجووز الفيمينان ديال جوور. السؤال الثاني جانديك بار كوا سو تيرمين سي نون فيمينان. اذا باش تيتسالاو هاد لي نون فيمينان؟ اذا اكتريس تيتسالا سو تيرمين بار ريس ار اي سي او اي جووز بار اوز او يو اس او. اذا هادو تيتسالاو اما بريس ولا باوز. السؤال الثالث جي كري او فيمينان لي نون سويفون. نكتبو في الفيمينان شيرشور شنو تيتولي لنا؟ شيرشوز ديريكتور ديريكتريس chanteur chanteuse instituteur institutrice. إذن هادو هما الفيمينان ديالهم. مره درنا ريس مره اوز. إذن كيما شفتوا كاين بعض المرات تنديرو اور وش بعض المرات تنديرو ريس. جو روتيان اون جينيرال لي نون ماسكولان اون اور فون لور فيمينان اون اوز. غالبا فاش يكون عندنا تيتسالاو الكلمات الما في الماسكولان بأور تيتسالاونا في الفيمينان بأوز غالبا اون جينيرال. بحال شيرشور شيرشوز فوندور فوندوز. سيغتان نون ماسكولان اون اور فورم لور فيمينان اون ريس. بعض الكلمات تيتسالاو بريس بحال ان ديريكتور اون ديريكتريس ان اكتور اون اكتريس. ولكن سيغتان نون ماسكولان اون اور بريم ان او او فيمينان يعني بريم ان او او فيمينان. اذا بعد الكلمات ماسكولين تياخذوا لنا او في الفيمينا. اكزامبل بروفيسور بروفيسور زدناها او اوتور اوتور تنزيدوها حتى هي او. اذا هادو بعد الحالات اللي شي ناخذ اللي الكلمه تكون تتسالى او والفيمينا ديالها ديالها تنزيدوا لها غير او. قلنا اكزامبل ديال بروفيسور واكزامبل ديال ان اوتور كاتب حتى هي اوتور تنزيدوها غير او كذلك. نمشيو جو مونتري قالك جو غولي شاك نون ماسكولان ونون فيمينان كي لوي كونفيان. ان شيرشور اون شيرشوز ان دونسور اون دونسوز ان ديريكتور اون ديريكتريس ان اكتور اون اكتريس. جي كري او فيمينان لي نون ماسكولان سويفون. عندنا ان كوافور شنو هي اون كوافوز. ان ترافايور اون ترافايوز.
un collectionneur, une collectionneuse, un conducteur, une conductrice, un éducateur, une éducatrice. Je m'évalue, je complète avec le nom masculin ou féminin qui convient. Le lecteur, la lectrice. ماشي لو ليكتور نقولو لا ليكتور، لا ليكتور هي القراءة، إذا حنا نقولو اللي تتقرا، لو ليكتور هو اللي تيقرا، القارئ، والقارئة هي لا ليكتريس، لا ليكتريس هو لو ليكتور، إذا نفس الكلمة لو ليكتور، لو ناجور، لا ناجوز، ليكليغور، ليكليغوز، لا كالكولاتريس، لو كالكولاتور، لو شيرشور، لا شيرشوز، لا بروفيسور، le professeur, le coiffeur, la coiffeuse. Je cherche le nom masculin et le nom féminin qui correspondent à chacun des verbes suivants. Anna conduire, Anna un conducteur, une conductrice. Décorer, Anna un décorateur, une décoratrice. Produire, un producteur, une productrice. Manipuler, un manipulateur, une manipulatrice. Animer, un animateur, une animatrice. Calcul, un calculateur, une calculatrice. Idem, qui me donne des noms féminins ou des noms masculins, bien. هاد لي فيرب هادو بالنسبه للديكتي غادي نبقاو في لو تيم ديالنا اللي هو لو فيمينان دي نون اور نحاولوا نكتبوا واحد بتي ديكتي هنا بتي ديكتي لي رياليزاتور دو جو فيديو ريكروت دي زاكتور اي دي زاكتريس que les jeunes joueurs et joueuses aiment voir agir. Et donc, comme je l'ai dit, nous avons dit que j'observe et je découvre. Nous avons dit les concepteurs de jeux vidéo par les réalisateurs de jeux vidéo ou de mettre en scène, recrute. Il y a des acteurs ou des actrices, il y a des joueurs ou des joueuses. Et donc, nous avons dit que nous avons compris, nous avons dit que بلو بارطاج ديال لا فيديو اكيد اللي عجبكم اللي عنده شي سؤال ولا استفسار ولا بغى شي طرح جديد من الدروس اللي نقدمو في القناه مع الا يتواصل معنا عبر صفحتنا على الفيسبوك غادي تلقاو لي ديالنا في البوست ديسكريبسيون ولا ممكن تخليو لينا غير كومونتير الى هنا استودعكم الله والى درس جديد وفيديو جديد ان شاء الله الى اللقاء